في عام 2016 شي صيادة لقاو واحد اليخت تايه حدا سواحل الفلبين، ولكن المفاجأة كانت كبيرة. لقاو واحد الراجل جالس في ديك المقصورة قدام الطابلة كيف حال إلا مازال حي. هاد الراجل هو البحار الألماني مانفريد فريتز باجورات اللي كان مفقود من سنين. الجثة ديالو ما تفسدتش، بالعكس تحنطت طبيعيا بسبب السخونية والملح والرياح اللي بقات كتضرب فيه طول هاد السنين. بقاو الملامح ديالو كيبانو كيف حال شي واحد مازال كيتسنى شي حد ينادي عليه، ماشي قراصنة اللي قتلوه وماشي عاصفة اللي غرقاتو. كيقولوا غالبا مات بأزمة قلبية. خلى موراه معلبات ديال الماكلة، حوايجو، ألبومات ديال التصاور، ذكريات ديال الحياة عاشها في الرحلة وتسالت به وحيد وسط البحر.